طبعا هذه المرة قررنا اني ومرتضى ومحمد ان نبدي ب server هستوى ميب، وهذا اللي صار. لا بعد انت اللي تسمع بعد احسن، هاي advantage. لا صوبه. Let's go. وين انتوا؟ راح ليش رايحين بال server؟ اريد اعرف. هذا شيء تروحون من ال military؟ زين. It's okay. وين انتوا؟ هاي 13؟ وين؟ 10 هاي على الرقم انا. انا جاي جمعود. زين ديك الدبابة. ثالث الدباني. شي فرق؟ مالي هذا اللي يرمون علي، بس اسمع يعني اذا اكو عالم اريد اسمعهم اسمعهم. انت من جوا ولا لا؟ يعني قدام لو هناك اللي ورا؟ يمك. طب محمد، طب محمد. وخر وخر. هتطلع بيها ولا شلون؟ هاي خليها خشب لا يطورها. Okay يطورها يطلع من البيت ويوصل بعد ما يلعب ويانا. قلت له راح يجون ذولا مثل الطليان. ويا واحد قباله همه. واحد يفرم اثنين. طب شنو؟ ما يدرون. ها واحد راح. Fuck. واحد dead. حلو، واحد ضربه بعد. دابوش ثاني dead، ما ادري شلون وقع one dead. واحد يمي، واحد يمي. ضربت hit. دابوش. ثلاثتين، واحد dead. حلو. راح اموت. يلا. رجع لي ورا. ساعدوني. ضربه dead. حلو اكو بعد حيرجعون بسرعة. دير بالكم. All dead. اوه حلو فولين. زين تعالوا تعال ملابس لك جاكيت مفتوح. جاكيت مسدود. راح يجون جماعتهم ما طول ما نفشل روحهم، دير بالكم. ولا فنشوا. يلا Let's go. ما عاد امشي. ايه روح. ديبنون. ضربت عليه البناء ما خليته يبني. واحد يكفر له ضربني يا الله شباب help me. وقعت وضربني فوقها. شباب بدي اطور بناء. وراك كله. ما دخل يطور. انتوا وياي؟ واحد بلا hit. واحد فوقاي. واحد dead. Both dead. بقى اخر واحد وراكم، Head dead. ضربني. اوه شباب I told you I have to kill them. انا قلت لك هذا مو full يوم. نمشي راح نكمل بيتنا على هذا اللون. جيب الهدوم تفيد. يلا امشوا. بالي ضربه واحد اثنين Headshot. What the hell تحرك بسرعة. Okay كلش هذا اللي احب اريد اقوله بس. C4 الاخ. انا دمي صفر. انا على ابوي. I'm holding for you شباب. بعده ما جاي يصعد. واحد يصعد لي. واحد يصعد لك انت. ايه I know. ديبي؟ Headshot ضربته يصعد؟ شباب يضربوني. Headshot هذا على اليمين. هذا dead؟ حلو بقى بس واحد يمي. إيه عليكم هذا عليكم شباب. راح اصعد لك. ضربني. Headshot dead. حلو. اوه شباب اليوم ما راح نفرم والله. Oh my God. Oh my God شباب ما راح نفرم اليوم. لك هذا مثل وسطون wood. هذا مفول اني همه. ما دخل يشوف عندي بعد. عنده سمي مو؟ لو شوف. اي اخذ cover، اخذ cover. headshot رجعني ضربه. اخذ cover. لازم تكفي. شو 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 شو. تبوش. شوش. الحمراء، بيضة البيضة ورا البيضة. واحد dead، عنده combat صاحبه. وين هذا؟ راح يسار. ضربت headshot. مو تعالوا بسرعه، تعالوا توني، راح يلوتني ال shot اللي ورا الحائط. دي يهلث، مضرب headshot. انا دبه انا. هذا nail gun محمد، لا تدخل. جسد كبير. هذا. هاكم هاي، ابره بالقاع، ابره بالقاع. شوف من عندي. عنده هازي ترى. هاي close بالقاع. close بالقاع. سوي reload deep، سوي reload deep، حضر نفسك. خراب انه اخذ deep، اخذ deep منه، اخذ deep منه، اخذ deep منه. شو C4؟ بس قعدوني قعدوني. قاعده، لا قاعده قاعده، ضربه compound. فتح الباب، فتح الباب، قصد سداد. فتحه. محمد روح. اثنين. 1 second. خلوا باب، خلوا باب، لعبوا براحتكم. رجعوا بسرعه، رجعوا شباب. انا ادير help. انا تقدر تقعدني زين بال cover انت. لا. اذا دمك ميت. لا واحد واحد. واحد اول مكتب، هذول الاثنين على اليسار ويسار رجع. ابو ال cross كلش له لما طخه. بسرعه شباب، رجع محمد، مرتضى اقتل نفسك ورجع مرتضى. oh my god، 400 سكراب عندي، oh my god. بسرعه شباب. تعال اي شيء رحمه محمد. ترى التيس مقفوله، ما اقدر اخلي باب، بسرعه. وين هو يا اخي؟ تعالوا ماكو عالم برا، كافي. ديجي من اليسار. سمعت. هاي انت، تعطب جوا، تعطب جوا، تعطب جوا، تعطب جوا، تعطب جوا، طب جوا. لو تلقى مال هذا اكو بايدن واكو طلق بايدن. مرتضى يلا عدلك بايدن بسرعه. جاي جاي جاي، اجفتر من ورا حتى ليك يضربوني. تعال مرتضى، هاي بايدن، هاي طرف بايدن، هاي هازي، هاي كلود. dead dead. Fuck you bitch. Fuck you bitch. Fuck you retard. Fuck you retard. بسرعة شباب سيلو. تعال اشتري دور هاف دور، داسو كود لك. داسو كود لك. وانا ايش بي؟ هم هذول اهل السمي مو زين؟ yep، عندهم السمي وعندهم البادن مالتي، اسلحة. تسمعوني ولا لا؟ هاي بيسنا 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 شباب، let's go. Let's get. انا راح اخذ loot اروح. اخذ loot المهم شباب. وهنا بدت خسارتنا. ثلاثة قتلوني. قتلوك بشنو؟ أربعة crossbow ات، خمسة. صوتك. واحد dead الثاني low. مرتضى ما قتلت أحد بالبايثون. بس واحد. شقيتهم شك، يلا بسرعة. ديبوش لي هذا close. يعني تنبهني وايد ظلمي على الربيع وايد ظلمي. اوه اوه شو blue signal. حلو حلو تعال. Let's go. محمد سوينا صعده فوق ال base حتى اسوي roof. ضربه هذه. يدمجوهم يدمجوهم. كنت اثنين هنا، بقى واحد، بقى واحد من ذوله. الله. More؟ يا الله شنو ذولي؟ هذول أربعة فوق جبل خمسة. إيه! لا يفتح. انا حلوت ال drop. اخ محمد هذا البيت. مشوا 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 علي على يمين على يسار. طيب مجال. اثنين يمين. عندهم توميات. هذا push. Python dead. يسارك يسارك. ده يبوشني. يسارك اثنين. Combat what. اعطيني. متت، راح ياخذون الاسلحه. بالقاع. ياخذون الاسلحه، ياخذون ال drop، ياخذون ال drop. لا والله يدروا. هاي عليك محمد؟ قبالي مرتضى، مرتضى يلا. صوت قتل كان واحد. انا قتلت اثنين. solo solo، رجعوا push push push. قتلت واحد. قومني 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 قومني. قاعدك. مورتو واي كي. بقى بس واحد. قعدتك زين، قعدك. كمش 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 محمد، كمش حيبوش لك محمد. push push push. محمد ماكو سلاح، ماكو. بس دقيقة، زين زين لازم. محمد سلاح ماكو. هذا bounty، bounty بالقاع. خلت Python. bounty بالقاع بالبيت وراي. okay. يقدرون يقعدوني؟ طبعا ولما خسرنا كل هالاسلحه وصلت بينا الحالة ان نراهن بالسكراب اللي عندنا حتى نجيب loot. يا ربي. يا رب العالمين. اقول لك لو مو هذا ماكو كان سوى التخميس كان ربحنا. هاي التخميس طريقه اسلامية تفوز بها راستنا. الله. ما شايف انت، ما شايف. ذيك المرة سويت ربحت على 10، ربحت 3000. الله. يلا. شلبت على 10 حبيبي. المثل يقول لك اذا ما يطلع 10 يطلع فد شوية. خرب ان خرب ان يا ربي راح اموت. ابقى انا die. تعال تذبحك من النار. حمودي. oh my God. اوه ربحت. رجعنا رجعنا رجعنا. اذا تحطوا واحد على واحد. دب على 10، دب على 10. انا ذاب على ذاب على 10 يابا ذاب. no 3 طلع. على 3 فزت. محمد محمد راح نريج جوارينا 500 على 10. محمد لا ليش ما محمد 5000. لا والله لك حتى ما لها نفتح والكعب. الشاقة الشاقة تعال جيبها على والديك. والكعبة اسويها والله اني سلبة لك قطع طريق. والله ذبح 500 على 10. اذا تطلع هاي ان شاء الله. لك على زلم. محمد. oh my God. فزت؟ عاشت ايدك عزيزي، عاشت ايدك. 5000؟ اطلع من الباب. اليوم اباتي هنا. واحدة يلا اثنين يلا ثلاثة يلا أربعة يلا الهليكوبتر ب 750. أغير يا طير الصراحة. يلا أنا حضرت لك شو اسمه البيت، يعني بقت لو نقلة واحدة بس. يا شباب coming والكعبة لو واحد قتلني وأنا بالطيارة، اتوقعوا شباب بشرفكم اتوقعوا. انزل انزل انزل. شنو صار؟ باع وين ينزل؟ طبعا دير بالك راح انزل لك. اصعد تعال اصعد تعال اصعد اصعد. اخ دير بالك دير بالك. دير بالك مرتضى ذاك حيغدرك. هذا يبوش له حكوت له هسه. هذا dead يمي راح واحد يبوش لك من نفس المكان ذاك دمجت فيه واحد. خلاص dead يمي. واحد يمي dead. اخ الله مرتضى please don't die. بطل. راح اساعدك جيتك مشيت وياك. يم الدرجة اللي على اليمين اصعد فوق ال recycle. طبله طبله؟ ها؟ خل طبل هذا قبل الفوق الفوق لو جوا بقى. تعال نمشي. تعال وراي. واحد dead بقى واحد زين. وين؟ نفس المكان. dead dead. حلوة مرتضى، بطل. هذا صاير. غدرني. صرت خوش تلعب، شنو السالفة؟ شنو تطورت؟ level max صرت؟ لا، مو ساعة والله، كان راسي يوجعني وضايق. يلا خلنا نطفر. heal heal عندك؟ هاك اربع ابر بالقاع. let's go let's go، راح يرجعون. تعال لو هذا هم قتلته. عوفه عوفه. هو يمك. داق امك داق امك، صوتك صوتك. قبل اركض لقدام، قبل اركض لقدام. okay okay. قتلته قتلته. حلوه. بسرعه، لازم نصفر zone. We're getting grabbed so much. وراي وراي، مش وراي. قررنا نجمع server حتى نسوي raid ثاني. راح بطريقكم يلقى سلام. محمد يغلط على مرتضى هواي، خليه يهدي. لا، صديقنا ودا يشاقى وياه، بلا شاقه بيناتنا حجي. إيه، ريد explosive بصفي، ريد explosive بصفي، بصف البيت، بصف البيت هذا قبالي. مرتضى يريدون جماعة البارحة، بسرعة تعال. okay جاي. البارحة اللي استري sniper عبانا هنا، يريدوهم. شلون طوب هسه؟ طلع. مين طلع؟ مين طلع؟ ضربات. هي push wall والله. راح ابشر بالحصان. روح سوي له flank، لا تبوش له، سوي له flank. انا حجيب من قدام. اكو عالم بال base، اكو عالم بال side. بال base حجي شباب، انت تعال الفرق. okay. naked هذا محمد. لا بابا برا برا كلش بعيد. dead هذا. هذا من السمي. هو. شد هذا؟ الجواي هم اكو واحد محمد. مرتضى هذا انت طلعت من ال base هسه؟ اي. ما ادري وين هذا محمد، ال base مفتوح ترى من يمي. واحد يم. dead. واحد وراي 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 وراي. اخير واحد، صعدوا له صعدوا له بسرعه، اخير واحد اخير واحد. dead dead. nice، راح اجي naked اني. محمد الكرود انت شايله؟ لا والله. ما كان عندنا 300 1000 مرة. اخذتهم اخذتهم، بس لو واحد بايقي كان قلبتها ترى، يعني I'm just saying. nice team. بدون روكيتات قبالكم. يلا يا الله، we can do this. Okay. هاي TC. فلشهم فلشهم مرتضى. وخر يلا جاي احول. chase عليك كولدر، chase عليك كولدر. فلش chase محمد. عندهم نفط، عندهم نفط هواي، كلش هواي بعد نفط. من تومي؟ انا بوز. عندهم نفط كلش هواي. naked يروح يرجع. طبعا قررنا انا مرتضى ان نسوي raid ثاني اونلاين 2 ضد 3، بس للاسف اهل ال base كانوا يفرمون او كانوا طالعين من البيت وما صار raid online، وهذا اللي صار. نايس، وي كانت بوت وول. وي كان. يلا مرتضى ناني، تشوفون انا حايم راح ارمي. يلا ناني. Okay. I can see، nice GG. Yep. اضرب حتى لو بنص، اضرب حتى لو بنص، بس okay. جاي اشوف جاي بابا. لا تضربني rocket، دير بالك. ضربته هون. ما جبنا ladder. Nice. راح يجونا من برا، برا هم. Fuck. Okay. Garage doors. Door. Yeah. اضرب على اليسار. اضرب على اليسار. على اليسار؟ نضرب. ايش كم rocket بقاله؟ عندي اثنين. What the fuck is this place حجي ما تقول لي. على اليسار هنا. اضرب وراك. او لا لا. اي اضرب على اليسار. طاح. اضرب على الباب. باب جوا؟ اضرب على الباب بسرعة. جوا؟ ايه. Boost boost boost. وشوني قبلك؟ جيت boost. Loot ما موجودين طبوا. جيت boost، جيت boost. Cover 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 الصاد، cover الصاد بسرعه. Cover cover مجيد، cover cover مجيد، خلينا نخلي باط. ما راح اطلع وياه، fuck it. هو ليش يطلع براحته؟ ليش احنا بدنا نكفر ال base؟ What is doing؟ هاك مرتضى خذ ذني، خل اطلع اساعد هذا. بس اخلي الباب كود. برا ما ماخذه، اوقف. خلي code lock 1 second. يلا. واحد dead كتب مجيد. واحد MP5 dead. Maybe all. Maybe هم. شنو اسمهم كانوا zoom؟ One more, I don't see him. I don't see him. Majid is dead? No. نيك dead، راد يلوت نفسه. زب loot ه اطلع. جاي زب. اما حلاوة هذا لان يسبنون هذول هم على اكثر. يسبنون قريب كلش. Let me check. حروح اساعد مجيد. انا وراك. Dead dead، اقتل مجيد. مجيد ما يطب Discord يعني شنو السالفه؟ مو هم. يفصل يعلق. مو هم ترى عندهم مكيات اذا رجعوا يبولون علينا. طرق AK هنا اذا تريد. واحد يم ال shop هذا الفوق. شو عنده؟ ما اعرف بس شفت. يد SMG. ما اعرف. اثنين بقعد اشوف. راح ا push ما يدرون بيه، راح ا push بال open fuck بس تشوفوني. طبعا ضرب headshot hit ثلاث هتين almost dead. I'm pushing. قريب عليك. واحد dead okay. حلوه، بقى بس واحد. سوى hold. I'm healing. I'm pushing healing. قتلوه بال AK. I'm pushing. راح اخذ AK. اخذ AK. شلون طلق ال MP5 من جهتي ما عندي. تعالي. Okay. هاي ال MP5 ما تبي قاعد. راح ا push هذا اقتله بال AK. I'm pushing. MP5 وين شمرت؟ بالقاع. بيتو dead. AK dead. MP5 بقى عليه. توم dead. Good job. Kill the AK here. من يدري ما عليك؟ من توم؟ ما حد. هاي انت؟ اي. MP5 ما جاي القاع زين. اوفر تعالي تعالي have AK for you، تعالي have AK for you fast. طبعا جمعنا كل ال loot اللي عندنا وصنعنا بيه روكيتات وكذلك عندنا C410، وقررنا نروح 3 نريد 5 اونلاين، وهذا اللي صار. اليمين يم البيت. ليش ما تريدون top down؟ لا راح اريد حياطين. Top down شنو؟ نريد top down؟ محمد الزمنا الخرا ال roof. راح الزمك. نريد top down ولا اريد هاي؟ كيفك؟ شا والله خلينا نسيطر عليهم من فوق. زين كرش. اونلاين اكو كم fire. راح ناكل خرا صعبه شباب، صعبه yep ما نقدر. Fuck this. خلي تيسي، راح اضرب من تيسي، يلا شباب. وانا اضرب لك لو ما اضرب لك، حايط روح اضرب. It's your birthday time برابا. نباكم من ورا لا يجعلنا بالهذه. Focus. اقدر اصب حايط من ورا. شنو ما موجودين؟ لو يفتحون بيبان ما اسمع ماني. Okay. عندي 3 روكيتات، حضرب double C4. ما موجودين، طالعين. Lol. روح كمل raid. على منو ترمي؟ طبولنا. طبيت يلا مرتضى وياه، انا ذاك. Going. Okay راح اطب وياه. شباب help. فلشه فلشه فلشه. فلش ولا تفيك حتى اضرب. قتلته بس افسد الجراج. تدمج لو لا؟ حلو تدمج. راح اضرب بعد روكيتين عليه. بعد بقتل بس روكيتين. اضرب اكسب بسرعه، اضرب اكسب بسرعه، اضرب اكسب. ارجع لي ورا، خلاص ضربت واحده. ارجع لي ورا. ريد ريد. اعطيني اكسب له، اعطيني اكسب له، اعطيني اكسب له. لا لا بقى 40، بقى 40. ريد ريد 40. سد الثاني يا محمد. مرتضى تقدر تيت الثاني يا مرتضى. هاي استحتهم يمي. لا شيل استحتهم شباب. واحد ديت قتلت الطب. دا شيل اسلحتهم، دا شيل اسلحتهم. raid الثاني وتكفر لي زين. raid الثاني، raid الثاني، raid الثاني بسرعة. راح اكمش من هنا. raid الثاني، raid ه. بس بعد وراه جراج يا الله. لا يجينا واحد. اي كانت هولد ميبي باشا بالهذا. بعد باب، بعد باب. fuck this base. واحد full، واحد full هاي بيت. باشا باشا. لا لا جوا جوا. big dance. ذا big dance، ذا big dance. هكان هكان. غدرني برا. اريد؟ اي غدرني غدرني. هذا dead؟ قتلته ولا لا؟ لا. وين قتلك بالضبط محمد؟ برا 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 ورا. مرتضى هنا راح يصيلون، انا حكيت له مرتضى. هنا راح يصيلون. طلع باشا بحضني. يطفر اعتقد. انا ورد صاحبي عند MP5. هاي قبالي. جيكم محمد تعال. MP5 dead. حلو غازي. هذا ياتي قدام. اي no no. chill chill. اربع ضربات. dead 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 dead. حلو حلو. مرتضى مرتضى ظلك بالبيت. بالبيت ما عليك. زين هذا وين ال MP5 مالتي؟ اخذت لك؟ اخذت ال MP5. اخذت النيكي؟ ما عندهم respawn time. يلا يلا يلا. هذا كله هذا كله زين. هاك هاك. raid raid ما عليك. استني وراي وراي. فوق فوق نزل لك نزل لك. فوق فوق بال big dance، بال big dance، بال big dance. تعال هاي ليكي. هذه شوي طلع. thank you. لازم من على الوالد. ليك برا، ليك برا عنده سلاح. قتلني زين زين قتلني. okay okay. قتلني. قتلك؟ رسمه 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 رجعت. لو تو رجعوا. هاي خسرانه اللعبه. يطلع roof، يطلع roof. ضربتين يمكن dead. لا he's not dead. He's covering. بسرعه loot نفسك، loot نفسك، loot نفسك. لوتوني لوتوني همين محمد وارجع لي. شو اسوي زين؟ loot هذا. لازم ترجعوا لي زين لا تموتون. لا ما اقصد دمجت. فوقك محمد فوقك. راح اخذ cover بالحياط اللي براني. انا هنا. اي رجعوا رجعوا كفروا مره. يا اخي محمد ال grubs ال grubs متت برا، متت برا برا الحياطين محمد. Grubs so many grubs. قاعد headshot؟ ما فيك كلش خرا. Grubs برا، grubs برا محمد. شنو مزعطه؟ اي water بايبات. Fuck وين ال LR مال؟ هذا gear لوتك قاعد ثلاث ضربات اربعه طفر. هذا naked. ال grub طفر بسلاحي؟ ايه. Fuck. قلت لك ال grubs يا اخي يكفرون الواحد. كتني كتني القندره يا اخي انا على ابو هيك بيك مال خوات. هذا امهم. باوع اذا ال raid طول هالقد راح تخسر اشياء اكيد، لان العالم راح يظلون يجوك. لان لازم تجيب اشياء مال raid هوايه، احنا ما عندنا هوايه. والله لو عندنا شيء مال raid كان سيرنا، بس ما نقدر. GG يلا GG. والله بلت عليهم انا والقران، شقيتهم شق. I shit on them bro. طبعا لهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اذا تحبون تنورونا على صفحتي على الفيسبوك اللي اسوي عليها بثوث يومية للعبة Rust، رابطها راح يكون بال description. كذلك اطلب منكم شيء ثاني كلش مهم، انه تشتركون بقناة صديق محمد، مسويها جديدة وينشر Rust كذلك، رابطها راح يكون بال description. الولد خوش لاعب ورده، فاتمنى القاكم هناك مشتركين بقناته وطابين يمه. ويا شباب شكرا على المشاهدة، وداعا.